مرحبا بكم مشاهدينا الكرام وين ما كنتوا. معكم حياة نية. الوصفة تاعنا لنهار اليوم عبارة عن اون فوغي نوار اي الغابة السوداء. نشوفوا المقادير مع بعض. لهاد لا فوغي نوار لازم لنا لا باس تاعها هي اون جينواز شوكولا. لهاد لا جينواز عندنا 4 حبات بيض، 115 غرام فارينة، 125 غرام سكر كريستاليزي، و 25 غرام تاع الكاكاو اون بودر. اول حاجه نبداو بالبيض تاعنا. بسم الله. نكسروا البيض تاعنا كما قلنا. البيض لازم توجور نكسرو حبه بحبه باش اذا كانت حبه ماشي مليحه ولا ما يروح لناش البيض تاعنا كاع. فوالا ونزيدو فوق البيض تاعنا قلت 125 غرام تاع السكر. خلطوهم مع بعض. نخلو البيض تاعنا مع السكر يضربوا بيان حتى وين يبيضوا لنا ويدوبل دو فوليوم. اونتر طون انا قلت لكم بلي هاد لا فوغي نوار الغابه السوداء هي عباره عن اون جينواز. دابيتود لا فوغي نوار تجي فيها اون شونتيي، لكن انا اليوم حاولت نغير وحين نديرو فيها اون كريم ستراتشاتيلا لي غاتو ديالنا. نذكر بهاد لا فوغي نوار هي وصفه المانيه داروها على عجل لا فوغي نوار اللي جايه في الحدود بين فرنسا والمانيا، ولهذا نوجدوا 3 الوان تاعها اللي هو احمر اسود وابيض، يعني باش يعاودوا يذكرونا بلبس سكان هذه الغابه السوداء. ما بين البيض تاعي يوجد نبداو نوجدوا لا كريم ستراتشاتيلا تاعنا. هذه الكريمه سهله جدا وخفيفه وميم طون. لازم لنا عندنا فروماج ريجيم. فو توجور كي يكونوا عندكم دي برودوي ليتي فروماج كريم فريش الى ما شابه فو توجور نخلوهم في لو فريغو. فوالا دونك قلت عندي 125 غرام فروماج ريجيم، عندي 30 غرام شوكولا رابي. انا جي شوازي شوكولا نوار، تقدروا شوكولا اولي كيما حبيتوا. عندنا 20 غرام تاع السكر وزوج بياض بيض. انا كنت اوبارافون البيض تاعي هذا ما نستعملوش لانه انا كنت من قبل وجدت وصفه وكان عندي زوج بياض البيض. كما قلنا يفو توجور اتر ايكونوميك في الطبخ تاعنا. دونك البيض تاعي هذاك اني جا وقته ونستعملو. فوالا بيان سور انا لو بلون دوف تاعي هكذا انا رجعنا وصبناه بروبر. فوالا ندير دو بلون دوف تاعي. فوالا ونجو نضربو لي بلون دوف تاعنا.
نزيد السكر تاعي فوق لي بلون دوف. البلون دوف تاعي طلعوا. ناخذ قلنا لو فروماج ريجيم تاعنا ونضيفوه ونخلطوا لي دو كيف كيف. كما قلنا جامي ما نديرو ان اباري لوغ سور ان اباري ليجي، يعني مكون ثقيل فوق مكون خفيف. لي بلون اوناج تاعنا خفاف، لو فرomage il est plus lourd، دونك نسبقو نديرو في اناء واحد اخر لي بلون عفوا لو فرomage تاعنا، نضربوه شويه ونضيفو له لي بلون دوف. نضربو شويه غير باش يخفاف شويه. نجي او ديبي نزيد كميه صغيره لي بلون دوف تاعي فوق لو فرomage ونخدموهم بالباتور، لانه بور ديتوندر ان بو لاباري، ومن بعد نكملوا الكميه الباقيه بالعقل. ونزيدو لو غاست تاع لي بلون تاعنا. فوالا ونخلطوا لي دو مع بعض بالعقل ديليكاتمون. فوالا تقدروا تاني اللي يحب يدير هاد الكريمه هاد لا كريم يوجدها ويخليها في الثلاجه ولا الكونجيلاتور حوالي ساعتين ولا 3 سوايع، يبو لا ديغوستي هكا كوم ديسير فخواد وحدها. لي ميلونج تاعي المزج بيا مع بعض. قلت لكم عندنا 30 غرام تاع شوكولا نوار مسكرفجه، نزيدوه فوق لا كريم تاعنا. فوالا توجور كي يكون عندكم دي بلون دوف ولا حاجه ما لازمش تتكسر، نحركو يعني نخلطوا من التحت للفوق بشكل دائري باش ما نطيحوش لي بلون تاعنا. فوالا انا ما خلطهاش بزاف، اون فوا الشوكولا تاعي تخلط في كاع لي كوتي، ناخذ ان فيلم ترونسبارون ونفيلميو لا كريم تاعنا.
انا خديت الوقت نوجد هاد لا كريم لو طون لي لا جينواز تاعي راهي توجد، لانه لا جينواز يعني لاباغايا بومب تاعنا اللي هو كي نقول لاباغايا بومب هو الخليط بين السكر والبيض، لازم له شويه وقت باش يطلع. دونك خليته في عقلو لو طون اللي انا وجدت يعني ربحت الوقت باش وجدت الكريمه تاعي. ونحط لا كريم سخاتشاتيلا تاعنا اللي قلت لكم هي اون كريم ايطاليان في الفريغو. لاحظوا انه البيض تاعنا مع السكر يزون دوبلي دو فوليوم، يعني ولا كي لو فوي تاعنا يدور يخلي دي تراس. دونك حاب يقول بلي لاباريا بوم تاعنا راهو جاهز. نحبسوا لو بيتران تاعنا فوالا. دوك ناخذ الفارينه تاعنا اللي قلت هي 115 غرام تاع لا فارين، 25 غرام تاع الكاكاو، لانه لا فوري نوار تجي ان بسكوي شوكولا. دونك لا جينواز تاعنا اي الكعكه الاسفنجيه تجي اون شوكولا. تاني لازم نعرفوا بلي بور لا جينواز هي يعني اون روسيت تري ديليكات. دونك كي نجو نضيفوا الفارينه تاعنا والكاكاو ميم اذا ما فيهاش كاكاو، اذا كانت عباره عن جينواز بيضاء لازم نضيفوها اون بلوي، ولازم توجور لا فارين تاعنا تكون مغربله. هذه ماشي غير في لا جينواز، يعني في اي روسيت نديروها لازم لي برودوي اذا كان سكر غلاس ولا اون فارين يعني نغربلوها. نخلط انا لو كاكاو تاعي مع لا فارين هكذا باش كي نزيدهم على ضربه على مره. فوالا تو سامبلومون ناخذ صفايه ونديرو هكذا لا فارين تاعنا اون بلوي بالعقل حتى نكملوا الكميه، يعني نضيفوا شويه ونخلطوه يا رايحه حتى تخلص لنا الكميه تاعنا. بسم الله. ونجو كيما قلت بوغ لي بلوناج سي لو ميم برينسيپ، يعني حركه دائريه خفيفه من التحت للفوق. فو با ترو بروسكي لاباري تاعنا سينو يطيح. نحاولوا بلا سباتول، انا جو بريفير ترافاي بون سباتول اون سيليكون، لانه هاد لا سباتول تعاوننا باش نروحوا او فون كاع تاع لو كود بول تاعنا باش نجبدو لا بات وين ما تكون وتمزج بيان مع لا فارين. لاحظوا انه كي نكونوا نخلطوا لو ميلونج تاعنا يفي دي بول شغل فرقعات هكذا، ça c'est bien, ça veut dire qu'il est aéré. الجينواز تاعنا لازم نسايسوها، ما تقلقوش تقولوا باش نكملوا لا كونتيتي نحطوها ضربه وحده ولا يعني اون ميلونج غابيدمون، انه هذا حيضيع الخدمه كاع اللي درناها. وكي طيب لنا لا جينواز تاعنا تهبط وما تجيش هذيك لا ليجيرتي فيها. Entre temps نكمل جو بريشوف لو فور تاعي. فوالا نشعلوه من الفوق ومن التحت à 180 degrés.
لازم نعرفوا توجور كي تكون عندنا وصفه لازم تطيب لنا في لو فور il faut toujours préchauffer le four تاعنا à l'avance. نكمل لا كونتيتي اللي قعدت لي. نلاحظوا بلي le mélange تاعنا il a pris la couleur تاع le cacao يعني ولا بلون الكاكاو. يعني هذا ستان ديسير اللي يفرح الكبار والصغار. شكون فينا ما يحبش لو شوكولا؟ نحاولوا باه نعطيو دي كو دو سباتول او ميليو باش اذا كانت كاينه فارينه ما تخلطتش بيان تتخلط لنا. فوالا انا كنت préalablement جت قالب. انا جي شوازي ان مول يعني ان بورت بياس هكذا كاري لانه حبيت لا فور نوار تاعي بور شونجي ان بو لانه توجور لي جينواز تاعنا يديروهم بشكل دائري الا ما شابه. دونك بور شونجي ان بو تقدروا ديروها مدوره ولا كومبليتمون مستطيله ومن بعد تقطعوها اون ترونش كيما درت انا. سينو تخلوها هكاك يعني كعكه كبيره. يفو توجور قلنا لو مول تاعنا ندهنوه كساسوا زبده دايبه ولا زيت يعني ندوزو له اون كوش تاع ليدام ومن بعد ندردروا عليه لا فارين وننفضوه باش يتنحى هذاك لو سوربلو ليكسي تاع لا فارين باش لا جينواز تاعنا ما تلصقش. فوالا كي ديروا لا جينواز دو بريفيرونس تستعملوا ان بابي سولفوريزي باش ما تلصقش. نجي جو ديبوز لو ميلونج تاعي داخل لامبورط بياس. بسم الله. كاين وين لو كاكاو ما تخلطليش مليح سي با غراف. سي بور سا كو قلت لكم يفو توجور فيريفيي كي نخلطو. نحاول انه ندني كي نديرو اون جينواز هي تنفخ توجور من لو ميليو. دونك فو سافوار بلي لازم ندنو شويه هكا لا بات على كوتي ونديرو ان ليجي يعني حفره صغيره ماشي حفره فريمون مي نخلو ان بوتي كرو في الوسط. وندخلوها في الفوق à 180 دوغري. نخلوها حوالي 20 دقيقه حتى وين تشوفوها يعني تنفخت وتبان لكم كي طيب. ديروا يدكم الفوق elle devient كوم اون ايبونج لكن ما تحسوهاش بزاف طريه. سينو بان كوتو تدخلوه لو ميم برينسيپ كيما بور لي كيك. ندخلو لو كوتو تاعنا اذا خرج ناشف سي كالي بريت اذا ما خرجش ناشف سيك مازال. انا باش نربح الوقت كنت حضرت اون جينواز من قبل. حضرت لا جينواز تاعي وقطعتها سور 3 يعني هي دو بريفيرونس لا جينواز كي نديروها نكونوا وجدناها لا في نخلوها ترتاح باش هكذا تجينا سهله كي نقطعوها ما تصعبش علينا الامر. نخرج لا كريم تاعي. انا اليوم لا فوري تاعي نوار حنديرها بلا كريم ستراتشاتيلا و لي سوريز كونفيت. هي جينيرالمون تجي بلي سوريز يعني اون سيرو ولا كيما حبيتو مي انا خيرت باش نسهل لكم الامر ويعني لي سوريز كونفيت متواجد نصيبوهم ان بو بارتو. دونك خيرت لي سوريز كونفيت.
إذا حبيتوا باش تجيكم لا فورم بيان بروبر تقدروا نستعينوا بهذاك لومبورت بياس نعاودوا نحطوه ونقسموها اكزاكتومون، لكن انا ما يهمش هذا الامر لاني حنقطعها اون ترونش. نجي ناخذ بروميير قلت لكم قطعناها، تلاحظوا بلي فوالا تجي فيها هكا دي ترو، سي بور سا لي يعيطوا لها الكعك الاسفنجي، يعني عباره عن اون ايبونج. ولا مركب بلي كي نعبزو تكون فريمون طريه اي ليجير. دونك هاد لا جينواز تاعنا اون فا لامبيبي، حنا نبيبيوها ب 1 سيرو 30 اللي هو عباره عن كاش اللي ما يعرفش فينا لو سيرو 30 اللي هو خليط بين لو سكر والماء، يعني حوالي اللي يحب يدير 125 غرام سكر، عفوا 125 غرام تاع الماء، 150 غرام سكر، نحطوهم فوق نار هاديه، نخلوهم حتى وين يتخلطوا بيان كيف يعقد لنا. تحسوا بلي هذاك لو سيرو بدا يتقال شويه، نحوه. اللي يحب يدير له يعني اون ترونش تاع القارص ولا بوركوا با، ولا اللي يحب يعطرو كيما درت انا، درت له زدت له يعني 2 مغارف تاع المعجون تاع لا سوريز، لكن هذا سي ان شوا بيرسونيل، كل واحد يدير كيما يحب. فوالا ونجيو اون فا امبيبي نوتر جينواز. لازمش تخافوا، يفوا لي فريمون، خاطش ان غاتو لا جينواز اذا ما كانت بيان امبيبي تجي ناشفه ناشفه. سورتو لا فوري نوار تحب انو لو بيسكوي تاعها يكون يعني مشمخ بيان. باش نعرفوا بلي لو بيسكوي تاعنا اللي بيان امبيبي، انو كي نجو نديرو هكذا بصبعنا نشوفوا بلي لو جو هذاك يعني لو سيرو بدا يطلع، فوالا نحسوا انها راهي مشمخه بيان. باش نعرفوا اذا لو بيسكوي تاعنا اللي بيان امبيبي، ما علينا غير نجو نبزو هكا بصبعنا نشوفوا. سالي غماركي بلي كي تعبزو تحسوا هذاك لو سيرو راهو يطلع. دونك الكيك عفوا لا جينواز تاعنا راهي مشربه بيان. ناخذ لا كريم ستراتشاتيلا، قلت لكم يعني تقدروا نتوما، انا جي اوبتي بور اون كريم ستراتشاتيلا يعني باش نغيروا شويه، لكن هي تجي بلا شونتيي. دونك اللي ما يحبش يدير هاد الكريمه ما عليه غير يدير لا شونتيي. فوالا ونجو فا ديبوزي شويه تاع هاد لا كريم فوق لو بسكوي. يعني ميم هذاك لو شوكولا اللي رابيناه داخل هاد لا كريم، كي اون فا ديغوستي لو غاتو تاعنا ونوغا هذاك لو بتي كروكون تاع لا كريم. انا قلت لكم خيرت دي سوريس كونفيت اللي حنزيدهم فوق لا كريم، حكمتهم تو سامبلومون، قطعتهم ان بو غروسييرمون وندردرهم فوق لو بسكوي تاعنا. فوالا اللي ما يحبش لا سوريز يقدر ما يديرهاش، لكن يعني هي لا باز تاع لا فوري نوار تندار بلي سوريز. فوالا نحاول انه ما نكترش بزاف. نجي ناخذ انا نشوف بلي هذا اللي من الفوق ماهوش شايد بيان، دونك كي تكون جينواز نقدروا معليش نحطوا اللي ما يكونش شايد روحو بيان ولا يتقسم لكم، ما تخافوش لانه في الوسط ما يبانش. نحاول برك نحطوا لو سونس انفيرس. فوالا انه كاين بزاف اللي يخافوا من لا جينواز كي تكسر لهم ولا يقول لك يا با سوسي، ديروها جوست او ميليو ما يبانش. زيدو نمبيبيو لو دوزيام بسكوي. بلا ما ننساو لا جينواز تاعنا اللي درتها في الفوق. فوالا
Voilà. Et la même chose, nous allons une autre couche de crème. Voilà. faut savoir بلي كي تكون طبنا لا جينواز دو بريفيرونس ما نحلوش عليها الفوغ حتى توجد سينو تعاود طيح. ونزيدو le troisième biscuit تاعنا. Voilà. ونزيدو نبيبيوه. حاولوا انه كي نحطوا لو بسكوي عباية قلت لكم تقدروا تستعملوا نيمبورط بياس يكون بيان دروا، لكن نقدروا من بعد نقطعوا الطروف تاعو يا با دو سوسي. زيدو نبيبيو لو ديرني بسكوي تاعنا لو سيرو اللي قلت لكم انا درت له نكهه لي سوريز. وهذا لو سيرو ا 30 يعني تقدروا تحتفظوا به، عفوا تقدروا بوفي لو غاردي يعني داين. دوكا لا فور نوار جدو سهله، هي كي نكملوا يعني لي زيتاب تاعنا. قلنا بروميير بسكوي 1 اون لامبيب نديروا لا كريم لي سوريز تاعنا، دوزيام بسكوي اون لامبيب وهي رايحه حتى نكملوا لي بسكوي تاعنا. من بعد هي جدو سهله، يفوالي كومبليتمون بلا سباتول، يعني نجو اون فا ريكوفرير كاع المساحه تاع لا جينواز تاعنا بهاد لا كريم. Kinana, je vais la laisser un peu grossièrement, c'est une forêt. Je ne veux pas trop avoir un effet carré. Je vais les en tranches qui m'a plutôt au début. Voilà. واش نديرو دوك ندخلو لو غاتو تاعنا في الفريغو، نخلو شويه لا كريم تشد روحها واحد 10 مينوت ولا ربع ساعه هكاك، نعاودو نخرجوا لا كريم تاعنا، عفوا نعاودو نخرجوا لو بسكوي تاعنا، اون ليطال اون دوزيام كوش تاع لا كريم، ومن بعد ناخذوا دو شوكولا كيما ناخذ دو شوكولا نوار اي اون لو راب كومبليتمون. نحاولوا انه نغطوا كاع المساحه تاع لا جينواز تاعنا بهذاك لو شوكولا غابي. بعد كل واحد يديكوري كيما حاب، نقدروا نجو نديروا دي غوزاس بلا بوشا دوي ونديروا فوقهم دي سوريز هكذا، دي سوريز كونفيت كيما خيرت انا، او انه اللي يحب ما يديرش من فوقها كومبليتمون لي سوريز ما يهمش، يعني بور لا ديكوراسيون كل واحد يدير كيما حب. نحطوها في الفريغو. ما نساوش لا جينواز تاعنا في لو فور. لاحظوا انه لا جينواز تاعي الي بريت. مالوغوزمون انا كنت ما رديتش البال وما خلطتش بيان لو كاكاو تاعي، لكن يا با سوسي كي تبردنا شويه بان بانسو نحو هذاك لو سوربلو تاع لو كاكاو. واذا تشوفوا لا فورم تاع هكا لا باردون لا فورم تاعها هكا ما تخافوش، لانه من بعد فزالي ليغيزي يعني بلو كوتو بالموس تقطعوها كيما راكو حايبين وتعطوها الشكل اللي حبيتوه. لكن برك نخلوها تبرد بيان اون لا ديمول، نخلوها تبرد ان بون مومون دو بريفيرونس كيما قلت لكم لا فاي. انا بعد ما خليت لو بسكوي تاعي
في الفريغو زدت له اون دوزيام كوش تاع لا كريم. فوالا جي رابي فوقو دو شوكولا نوار. درت اون روزاس تاع لا كريم، اون بوتيت سوريز، كلكو ديكوراسيون، يعني هذا قلت لكم كل واحد حر يدير كيما يحب. فوالا نتمنى عفوا انه الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم نالت اعجابكم. حنا وصلنا لختام الحصه تاعنا، نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه في بيوتكم وتنجحوا فيها، ان شاء الله نكونوا كنا خفاف عليكم. الموعد تاعنا نفس القناه نفس الموعد. من هذاك الوقت هلاو بزاف في روحكم. سلام.